فيديو مهم لاي بنت كتشوف راسها داز 3 شهور من العام 2026 اللي قالت هتبدل فيه وهتغير فيه وهتولي the best version of yourself، ومازال ما وصلتيش للاهداف ديالك، مازال تلفه، مازال ما وصلتيش حتى لربع ولا شويه، مازال ما كيبان لك داك البصيص ديال الخدمة وال hard work اللي درتي في هاد 3 شهور ولا ما درتيش ou pas. اهلا وسهلا ومرحبا بك معايا في هذا الفيديو جديد. فرحانة بزاف حيت غبرت واحد شوية ودابا راجعه باش نهضر ون exprimer ون partager معاك داكشي اللي هتبغي تسمعي، داكشي اللي هيوقظك وتنوضي تخدمي على راسك. كما كنقول لكم ديما، تنوضي تكوني optimiste وتفرحي بحياتك، حيت the life is beautiful، خصك تشوفيها بعينين زوينين. وانا متيقنه الا بقيتي متبعاني فيديو مورا فيديو هتولي تشوفي الحياة زوينه، هتولي متفائله، هتعاودي تشوفي داك البصيص ديال الامل اللي كيكون بعيد وكتقولي اه هو oui ان شاء الله هنوصل ليه. هادشي اللي كنتمنى لكم والجميع البنات الغزالات اللي كيتفرجوا فيا. اليوم الفيديو ديالنا فيديو مهم بزاف، حيت انا تفاجأت انا شخصيا، كنقول كيفاش داز janvier، février، mars، كنا في افريل، داز الربع ديال العام. بعد العام mais الحمد لله كيبقى باقي داك ال green، عرفتي داك اللعيبة اللي كيبان لك 3 شهور دازت mais باقي بزاف د الشهور مازال ما دازو. donc الحمد لله باقيين بزاف د les opportunités. باقي الى هاد الفيديو خديتيه en sérieux وفهمتي باللي خصك تخدمي على راسك وباللي خصك تخدمي على الاهداف ديالك اللي حطيتي في الاول العام، وتخدمي على داك ال vision board اللي درتيه وكنتي motivée وحطيتيه في جونفي وبارطاجيتيه وحطيتيه قدامك، كتفيقي وتنوضي وتنعسي عليه. ولكن نسولك، واش وصلتي الاهداف ديالك؟ بديتي كتخدمي على راسك ولا كتقولي بلاتي خليني اليوم غدا، attends بلاتي غدا غادي ندير هذيك، غدا غادي نوض نمشي la salle، غدا غنخدم على الهدف ديالي، غدا غنتعلم ديك la langue؟ بديتي ولا مازال كتفرجي في الناس كيوصلوا الاحلام ديالهم وكتسكرولي في التليفون وكتبعيهم هكاك حاله فمك، ما عارفه راسك من رجليك، كتشوف الوقت كيدوز، وهذا العام هو اللي كتقولي هذا العام ديالي، is this is my year، غادي نخدم عليها، ان شاء الله هنتحسن، هنوصل لل version اللي باغا نكون، هنوصل the best version of me. ولكن واش وصلتي؟ واش تبدلات فيك شي حاجه؟ واش كتحسي بلي هاد 3 شهور دازت perfect، كنتي productive، ولا دازت هي في ضياع الوقت؟ الا كنتي باقا معايا حتى لدابا، الا راكي فهمتي وعرفتي بلي oh oops، دازت 3 شهور وخصنا نفهم علاش مازال ما وصلت داكشي اللي بغيت، علاش مازال انيا كسوله ومازال كنخمم ومازال كنحس بالكسل وكنحس بلي ما قداش ومكتفه، بحال شي حد مكتفني، وانا باغا وعارفه شنو خصنا ندير، عارفه بلي خصنا نوض وندير هادي وهادي وهادي، ولكن فين هي ديك الجرأه، ديك ال courage ديال تنوضي وتحركي، ديك كيفاش غنشرح لك، ديك l'énergie اللي مازال ما عندكش؟ انا متاكدة بلي في جونفي النهار الاول نضتي motivée، درتي to-do list ديالك، كتشربي في الماء، كتمشي la salle، كتاكلي صحي. داز النهار الاول، ثاني، ثالث، نعطيك سيمانه، جوج سيمانات، رجعتي la version القديمة ديالك. قال لك وعادت حليمة الى عادتها القديمه. عاودت عيطات لك في التليفون: الو الو، واش باقا انت هي انت؟ اه لا، انا باقا، لا لا، باقا متردده، لا مازال مازال. وكتعاودي ترجعي la version القديمة ديالك، كتعاودي ترجعي في ديك ال cercle اللي ما كتساليش، cercle vicieux، الدائرة اللي ما كتخرجيش منها. ديرش داكشي اللي خصو يدار، كنلوم راسي، كنكره راسي، كنكره حياتي، ما كنعرفش شنو ندير، ما عارفاش منين نبدا، كنشوف الناس avancés، انا بوحديتي اللي مازال معطله. كندخل LinkedIn كنشوف كلشي لقى خدمه، كلشي لقى stage، كلشي لقى l'alternance، mais انايا مازال. مالي انا؟ شنو خصني نبدا؟ نقارن راسي مع فلان ولد فلان، صحابي، مال صحابي كيجروني، يزيدوا هما كيجروني لتحت، صحابي تا هما جالسين بحالي، ما كاينش شي واحد اللي غادي يشجعني، ما كاينش شي واحد اللي غادي يرد لي عقلي. عافاك، انا اليوم بغيتك تكوني صريحه مع راسك، صريحه. علاش مازال ما وصلتيش لداكشي اللي باغا توصلي ليه في هاد 3 شهور؟ علاش رجعتي كما كنتي في 2025 و 2024 وداكشي اللي بغيتي ديري مازال ما بديتي فيه؟ علاش بديتي فيه وحبستي؟ علاش ما عندكش واحد ال concept في دماغك ديال الاستمراريه، ديال ال discipline؟ علاش هاد اللغز اللي مهم ويمكن خصك هو اللي تفكري فيه؟ انت كتسدي هاد ال sujet، كتبقاي هي تلومي في راسك، تبقاي هي تقولي راسك كلام خايب، تبقاي هي كتقولي لا خصني نبدا، attends نبدا، نهار يه نهار لا، نهار يه نهار لا، ما كديري والو. وبلاصه ما تشدي ليا هاد ال sujet، حيت الا ضبطتي ليا هاد الموضوع ووليتي disciplinée ووليتي خطيرة في ال discipline، كنضمن لك ان اي حاجة درتيها في بالك هتوصلي ليها. واجي من بعد لوميني الا ما وصلتيش ليها. غادي نهضر معاك في هاد la vidéo concrète، ما هنقولوش ال blabla، ما هنقولوش كثرة la motivation وال blabla الخاويه. ورقة وستيلو، قسموا على جوج، تقسمي لي على جوج. هنا هديري شنو باغا، les objectifs اللي حطيتي هاد العام، حيت خصنا نديرو récap كل سيمين، كنديرو récap واش داكشي اللي باغا انا نوصل ليه وصلت ليه ولا لا، واش داكشي اللي انا حاطه اهداف قدامي غاده في نفس الخط ولا لا. انا عارفاك ما كديريش هادشي، هديريه دابا. دابا شنو هديري؟ هنا la version ديالك في ال futur اللي باغا توصلي ليها، اللي كتحلميها واللي كتمنيها، هتحطي هنايا شنو باغا في les objectifs ديالك. حطيتيهم؟ OK، حبسي الفيديو، حطي هنا les objectifs. انا مثلا حطيت واحد ثلاثة نتاع les objectifs هنايا كمثال، هي باش نعطيك مثال: sport، ناكل صحي، نلقى خدمة زوينة اللي كنحلم بها. حطيتهم هنايا. OK، هادو هما الاهداف ديالي. خصك بعدا تعلمي تحطي الهدف. واش كتعرفي تحطي الهدف؟ الهدف ديالنا اللي كنحطوه كيكون mesurable، كان خصنا mesurer وه بالوقت، نكونوا عارفين عندنا vision فوقاش بغينا نوصلوا ليه. ما كنحطوش شنو خصني ندير، كنحط النتيجة concrète وعارفاها بالضبط. ماشي باغا نولي ندير sport، علاش؟ the why هي اللي كتخليك تحركي. علاش باغا ديري sport؟ شنو هو الهدف؟ corps مثالي، تنقصي من الشحومات، تولي قاده ان ظهرك ما يبقاش يضرك، قاده تقعدي، تكون عندك le corps مثالي ديال الصيف، يكون عندك هي corps صحي وتكوني هي نتيا فرحانة بالجسم ديالك وما شغلكش واش تكوني رقيقه ولا غليظه. كتحطي ليا the why، الهدف mesurable. donc حبيبه ديالي، خصك تعرفي تحطي ليا بعدا l'objectif. غادي نحط هاد الورقه، غادي نشرح لك بعدا كيفاش تحطي objectif. L'objectif ديالنا ملي كنبغيو كنحطوه كيخص يكون mesurable، كيت mesura، كتحطي عارفه فوقاش الوقت، ال deadline اللي حاطاه انت مع راسك، ال promesse اللي حاطاها انت مع راسك فوقاش غتوصلي ليه. Mesurable، كتحطي واحد l'objectif ماشي النتيجه، كتحطي concrètement، خص يكون concret. شنو انا باغا نوصل ليه؟ انا باغا نقص 6 كيلو من لهنا للاخر ديال الشهر، انا باغا نقص 10 كيلو من لهنا ل 6 شهور. انا ما توصلي ليهش exact، mais تقريبا عندي واحد l'idée concrète قدامي تاع شنو باغا انا نوصل ليه. Mesurable، ما يكونش في le flou، يكون واضح و concret ويكون réaliste، تكون شي حاجة réaliste. ما تقوليش بحال دوك les tableaux de bord اللي انا بالنسبة ليا ماشي réalistes. Les tableaux de bord كنحطو وحده irréaliste بالنسبة ليا، يعني وحده ديال شنو باغا انا كنتمنى في حياتي: تكون عندي فيلا، يكون عندي طوموبيلات ديال الفريع الواعرين، نحطهم في ال tableau de bord، زعما اش كيتسمى ال vision board، نحط نلصق ليا le corps parfait اللي باغا انا نوصل ليه. هادو ماشي زعما انا كنقول لك بلي ماشي حقيقيين، يقدروا يتحققوا بالليله ونهار. هادشي كنامنوا به، وانا اكثر وحده كنقول لكم بلي كنامنوا بلي الخير جاي وبلي ان شاء الله غنوصلوا لداكشي اللي بغينا. Mais خاص في les objectifs اللي هما mesurables اللي كتخدمي عليهم يكونوا concrets. Donc انا غنعرف بلي داكشي واش réaliste من لهنا لشهر. ما غنحطش انا من لهنا لشهر هنولي كنشد 5 المليون في الشهر. خصني نكون عارف علاش السعي، يعني كنوصل السعي بالاسباب ومن بعد كان نخدم عليها وكنتمنى وكنطلب الله وكنكون optimiste وكنكون كنامن ب la loi d'attraction بلي غادي نوصل لداك الشيء. Mais quand même، ملي كنخدموا على شي هدف في الواقع كنحاولوا نحطوه réaliste، mesurable و concret. من بعد من كتحطي لي هاد l'objectif، après عاد نشرح لك كيفاش ك découper يه ل des objectifs صغار اللي غتخدمي عليهم بشوية بشويه. Objectif كبير، des objectifs صغار كنقسموهم، ديك الساعات كتخدمي على دوك les objectifs الصغار ديال بحال قلتي الف صغيرة باء صغيرة نتاع l'objectif الكبير ديالنا. هنا حطيتي ليا ديك la version ديالك الجديده، كيفاش باغاها تكون، les objectifs اللي باغا توصلي ليهم. تقدري كاع تكتبي paragraphe، انا كيفاش بغيت راسي نكون وكذا وكذا وكذا. وهنا الحبيبة ديالي الغزالة الفنه غتحطي ليا انت دابا.